شنو هما ثلاثة ديال الطوموبيلات اللي قلبوا عليهم المغاربة في Avito.ma في سنة 2025؟ في المرتبة الثالثة عندنا la Clio 4، هي عندها معروفة بواحد design sportif كت attirer les jeunes بزاف. الصراحة حتى الثمن كي attirer، فهي كتلعب ما بين واحد 11 حتى ل 15 مليون. consommation ديالها مناسبة في المدينة لا في l'autoroute. la taille ديالها حتى هي واحد 4.05، donc ساهله في stationnement، وبلا ما ندويو على la conduite حيت كتسوقها وانت مرتاح. وعندنا في المرتبة الثانية la Dacia Sandero، اللي هي طوموبيله معروفة عاليه، هادشي اللي كيخليها مناسبة للعائلات. الثمن ديالها كيلعب تقريبا ما بين 120 حتى ل 155 الف درهم. وفي المرتبة الأولى عندنا la Dacia Logan، محبوبة الجماهير، اللي هي طوموبيل عملية، اقتصادية و fiable، les pannes فيها قليل ومناسبة للجميع. الثمن ديالها ما بين 90 حتى ل 150 ألف درهم، هادشي اللي كيخلي ال rapport qualité prix كي attirer الناس بزاف. وانتيا قول لنا الطوموبيل اللي كتعجبك في commentaire، وحنا غادي نصيفطوا لك la fiche technique ديالها.